السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل أندر نسائي سهل وبسيط، وأتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، لكن تقدري طبعا تشتغلي بأي سمك خيط وأي حجم إبرة انت حباه طالما ان الاتنين مناسبين لبعض. اهم حاجة عندنا طبعا احنا بنحدد المقاسات بيها هي السنتيمتر مش عدد الغرز اللي انا بشتغل عليه. ممكن طبعا تشتغلي عدد الغرز، لكن عشان تقدري تحددي المقاسات بطريقة صحيحة بنشتغل بالمتر، يعني تمسكي المتر وبتقيسي بيه، وده هو طبعا اللي بيكون عندي صح. بنبتدي في البداية، انا محتاجة اكون في البداية 5 سنتيمتر، يعني عدد سلاسل بمقاس 5 سنتيمتر. بسيب مسافة بسيطة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، والخيط ده على فكرة هو نفس سمك الخيط ده. ألف الخيط وأسحب منها طرف خيط البداية، بشده بقى في العقدة البداية. في البداية عشان ابتدي اكون مجموعة سلاسل بيكون عندك على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط واخرج منها كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. كده عندي 10 سلسلة بسيبها على التيبل زي ما احنا شايفين، وابتدي اجيب المتر زي ما قلنا مع بعض. انا محتاجة 5 سنتيمتر، يعني عايزة اوصل ل5 سنتيمتر، وزي ما احنا شايفين كده بالظبط ال5 سنتي اهو. تمام، يبقى اشتغلت كام سلسلة؟ اشتغلت 10 سلسلة. لكن زي ما قلت لكم مش شرط عدد السلاسل اللي انا هشتغل بيه ان انتوا كمان تشتغلوا بيه. لا، احنا مش بنشتغل بعدد سلاسل يا بنات، احنا بنشتغل بايه؟ بنشتغل بالمقاسات بتاعتنا اللي احنا بنحددها عن طريق السنتيمتر. طيب نقدر نحدد المقاسات الاكبر من المقاس اللي هنشتغله النهارده وهو مقاس سمول ازاي يا رندا؟ نقدر نحددها عن طريق ان احنا بنزود لكل مقاس عن العدد اللي انا بشتغله، بنزود 2 راوند او 2 سطر من السطور اللي احنا بنشتغلها في كل مقاس بعيد عن التاني. وهقول لكم طبعا امتى نزود السطور او فين بالظبط. كده عندي ال10، هرتفع بقى 1 2 3 سلسلة، وهعتبرهم اول عمود بلفة موجود معايا فوق السلسلة رقم 4. بنبتدي نعد 1 2 3 ورقم 4 كمان بسيبها، واروح لرقم 5 وابتدي اشتغل عمود بلفة. بشتغل الاندر كله بغرزة العمود بلفة. طيب انا ممكن اغيرها بغرزة النصف عمود او غرزة الحشو، بس هيكون الشكل مختلف، لكن عادي تقدري تشتغليها باي غرزة انت حابة. ابتدي اشتغل عمود بلفة، بيكون معايا على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معانا حلقتين. بروح للحلقة الخلفية من السلسلة رقم 5، هسحب الخيط وهخرج منها. معايا كده 1 2 3 حلقات على الابرة، بسحب الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج منها. هبتدي اعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اخر سلسلة موجودة معايا. طيب بس قبل ما نبتدي هجيب بقى خيط البداية كده عندي فوق، وارجع تاني ارجعه، نجيبه هنا تاني وارتفع 1 سلسلة وارجع ارجعه تاني، سلسلة وارجع ارجعه، تالت سلسلة والف شغلي الناحية التانية. هجيبه بقى هو هنا في الخلف او ابتدي اقصه، ما عنديش اي مشكلة. الثلاث سلاسل اللي اشتغلتهم في الاول بكون طبعا اشتغلتهم في اول فراغ، اروح لتاني فراغ وابتدي اكون تاني غرزة موجودة عندي كده 2 3 4. بدخل تحت حرف الفي، ومعايا كمان على الابرة خيط اللي بخفيه كده تقريبا 5 1 2 3 4 5 صح، 6 7 8 9 ورقم 10 بتكون اخر سلسلة ارتفاع اللي هي رقم 4. 1 2 3 ورقم 4 عندي اهي، باخد منها حلقتين واشتغل اخر عمود بلفة موجود عندي. اصبح عندي كده زي ما احنا شايفين
ال5 سنتي اللي احنا عملناهم من السلاسل. وزي ما قلت لكم احنا بنشتغل ب5 سنتي في البداية، ايا كان بقى عدد الغرز اللي هتشتغليهم، ايا كان سمك الخيط. يعني نقدر نشتغل طيب الاندر ده او البرا كمان بخيط ايه رندا. تقدري تشتغلي بالخيوط القطن المصرية، بتكون قطن خالص 100%، بس ناخد بالنا من الانواع اللي بتبهت او اللي ما بتبهتش. ممكن نشتغل بأليس ديفا، بيكون ممتاز جدا جدا جدا، وحتى كمان في شغله وسمكه بيكون مميز جدا. صحيح هو كله اكليريك 100%، لكن معالج بطريقة القطن، فبيكون ايه النتيجة بتاعته وشغله حلو. ممكن كمان أليس ديفا بلس بردك بيكون اكليريك 100%. اللي بيكون عندنا افضل من الاتنين دول أليس كوتون جولد، هو بيكون طبعا 45% كوتون و55% اكليريك، لكن معالج بردك بطريقة ايه القطن. نقدر نشتغل كمان بخيط المنجد، نقدر نشتغل بالخيوط الصوف سواء متوسط او رفيع او سميك، مفيش اي مشكلة. وتقدري تشتغلي باي نوع خيط انت حابه. وممكن كمان خيوط ناكو اللي بتكون في سمك في نفس سمك الخيط بتاع أليس ديفا. ابتدي السطر رقم 3، 1 2 3. وايا كان على فكرة الشغل اللي بنشتغله ارتفاع الغرزة بيكون سنتي، يعني 1 سنتيمتر، تمام. فبالتالي مش هنختلف في طول الغرزة. والف الشغل الناحية التانية. اول فراغ فوق ال3 سلاسل، تاني فراغ كده 2، اشتغل عمود 3 4 5 6 7 8 9 ورقم 10 هي آخر سلسلة ارتفاع. طيب السطر اللي جاي هيبتدي الشغل معانا يختلف. بمعنى انا كده اشتغلت ايه 3 سطور زي ما احنا شايفين 3 سنتي. هبتدي انا عندي كام غرزة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. محتاجة ان انا يكون عندي هنا في منتصف. يعني انا لو عدد الغرز كان معايا 11 كنت هشتغل على الغرزة اللي في المنتصف بالطريقة اللي احنا هنشوفها دلوقتي. ما عنديش، يعني انا دلوقتي بشتغل على عدد زوجي. هنبتدي نشتغل، يعني هقسم عدد الغرز جزء يمين وجزء يسار، وفي المنتصف ما بين الغرزتين اللي هما في المنتصف بشتغل في نصهم. طيب لو انا عندي عدد فردي ده هيكون افضل طبعا، بحيث ان انا بقسم الغرز على اليمين عدد وعلى اليسار عدد، والغرزة اللي في المنتصف هي اللي ببتدي اشتغل فيه. خلاص يا بنات، يعني سواء زوجي او فردي مفيش اي مشكلة، مش هيكون عندنا مشكلة ان شاء الله. ابتدي ارتفع بسم الله 1 2 3 وبلف شغل الناحية التانية. كده اشتغلنا فوق اول عمود، هروح لتاني عمود كده. اول واحد خلاص، تاني واحد، تالت عمود، 4 و5. انا كده اشتغلت ايه على 5 عمود، يبقى كده عندي نص عدد الاعمدة او عدد الغرز اللي انا ايه اشتغلته خلاص ايه فوقيه عمود بلفة. انا محتاجة هنا في الجزء اللي في النص هنا، انا هنا اشتغلت هنا في الجزء اللي في النص هنا، قبل ما اروح اشتغل ال5 دول ابتدي اشتغل فوقيه 3 عمود بلفة في نفس الفراغ هنا اللي هو ما بين العمودين يا بنات، تمام. ده 1، كمان مرة 2، كمان مرة 3. لو انا عندي 11 غرزة كنت هشتغل 5 يمين 5 يسار، في الغرزة رقم 6 كنت هشتغل فيها 3 عمود. وارجع تاني بقى ابتدي اشتغل ال5 عمود الباقيين، 1 2 3 4 5. ابتدي اشتغل كده 1 2 3 4 و5. يبقى هنا السطر دوت طبعا هو بيكون سطر الفيصل بالنسبة لي. زي ما قلنا مع بعض، لو معاكي عدد فردي هتشتغلي على الغرزة اللي في المنتصف 3 عمود، ما عندكيش عدد فردي بتشتغلي 5 يمين و5 يسار او 6 يمين و6 يسار، والفرق اللي هو ما بين الغرزتين اللي في المنتصف بتبتدي تشتغل عليه 3 غرزة عمود بلف. يبتدي السطر اللي جاي هكرر، بس انا هنا خلاص عملت لنفسي غرزة في المنتصف، تمام. فبالتالي هي الغرزة اللي في المنتصف اللي بشتغل عليها غرزة 3 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية كده. اول عمود اشتغلته
تاني عمود كده 2 3 4 و5. طيب كده وصلت للمكان اللي عندي تحت فيه 1 2 3. الغرزة اللي جاية كمان هشتغل فوقيها عمود بلفة واحد بس. ليه يا رندا؟ على اساس ان التلاتة دول واحد منهم بيروح للمجموعة اللي على اليمين وعمود منهم بيروح للمجموعة اللي على اليسار، والعمود اللي في المنتصف في سنتر الاعمدة دول هو اللي بشتغل عليه الشكل اللي انا بقول عليه ان هو بنشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، ودوت اللي بيديني التزايد واتساع طبعا حجم القطعة اللي انا بشتغل. كده 1 في نفس الفراغ كمان 2 في نفس الفراغ كمان مرة 3. احنا كده اشتغلنا في الغرزة اللي في المنتصف 3 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ، واول واحدة من التلاتة كانت معايا هنا زودت المجموعة دي عمود، والغرزة اللي بعدها هتزود المجموعة اللي على اليسار عمود. تمام يا بنات؟ كده هنروح بقى للغرزة اللي بعدها 1 2 3 4 5. مننساش طبعا اخر غرزة هي مجموعة سلاسل، في اخر غرزة ببتدي اشتغل اخر عمود. كده 6 زي ما احنا شايفين. هنبص نلاقي ان يبتدي الشكل معايا ياخد الشكل دوت، ويبتدي ايه المقاس معايا ان هو يزيد. طيب بكرر معاكم سطر كمان وبعد كده هبتدي اشتغل مع نفسي لغاية ما اوصل ل 18 سنتيمتر. 1 2 3 سنتي 3 سلسلة عفوا، وابتدي اروح لي طبعا اول فراغ اشتغلنا فوقيه 3 سلاسل بروح لتاني فراغ. كده 2 3 4 5 6. احنا طبعا كنا زدنا 1 بقينا 6، هنا بقى هنزيد. احنا كده وصلنا للثلاث غرز اللي في المنتصف، فهنا دي الغرزة دي هتكون مع المجموعة دي والغرزة دي هتكون مع المجموعة دي، وفي المنتصف هنا اشتغل 3 غرزة عمود في نفس الفراغ. يبقى دول 6 ودي رقم 7 نجمعها مع اخواتها، والغرزة اللي في المنتصف 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 كمان مرة 2 كمان مرة 3، وارجع اشتغل 7 عمود على اليسار. 1 2 3 4 5 6 و7. لا انا عايزة ادخل في السلسلة نفسها، وبفضل بقى بنفس الطريقة. بصوا كل ما نشتغل سطر يبتدي بقى معايا الحجم يزيد ونوصل للحجم اللي احنا عاوزينه. طيب اتفقنا مع بعض ان احنا هنوصل لكام سنتي؟ هوصل ل 18 سنتي. تمام يا بنات؟ يعني انا من عند الصفر او من قبل الصفر بحاجه بسيطه. بصوا الجزء الابيض اللي قبل الصفر ده بحطه معايا من المقاس. هوصل ل 18 سنتي. هفضل اشتغل بنفس الطريقه لغايه ما نوصل ل 18 سنتي، وهقول لكم طبعا اشتغلت كام سطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين كده اشتغلت بالظبط. انا عايزه اقيس من عند المكان هنا اللي هو يعتبر الزاويه بتاعتي، عاوزه اقيس 18 سنتي زي ما احنا شايفين بالملي. والجزء الابيض اهو زي ما احنا اتفقنا ان بدايتك بتكون عند الجزء الابيض ده مش عند الزيرو بالظبط. بالشكل ده 18 سنتي. نقيس العرض. سبعتاشر هنا اهو 17 سنتي، يعني ما بين 16 ل 17 سنتي يا بنات. تمام؟ عشان هي طبعا ايه جايه بزاويه شويه، جايه بميل. 16 سنتي خلاص، لكن انتوا طبعا بتوصل معاكم ل 17 مفيش اي مشكله. بالشكل ده احنا كده خلاص عرفنا الجزئيه دي بنعملها ازاي. طيب علشان بس ما اكونش نسيت معاكم حاجه، انا عندي هنا الجزئيه دي المفروض ان احنا بنشتغل في البدايه هنا 5 سنتي. طيب يا رندا بالنسبه للمقاسات اللي هي اكبر من كده ابتدي ب5 سنتي بردك. بالنسبه للمقاس هنكتبهم مع بعض بس عشان ايه نكون في واضحين. هنا سمول، مقاس سمول ومقاس ميديم هياخدوا 5 سنتيمتر. تمام؟
عندك المقاس لارج و اكس لارج هياخدوا 6 سنتيمتر. عندنا اكس لارج ل1 2 3 اكس لارج هياخدوا 7 سنتيمتر، اللي هم طبعا بيكونوا السلاسل اللي هي سلاسل البداية. طيب البيج سايز ممكن توصل ل8 سنتي، يعني ممكن لو انت عاوزة تعملي مقاس كبير جدا ابتدي ب8 سنتي. اعتقد انت مش محتاجة ان انت تعملي اكتر من 8 سنتي. تمام يا بنات، بقى ده السلاسل البداية احنا عرفناها قد ايه. بالنسبة طبعا للجزئية اللي احنا اشتغلناها، انت بتوصلي في المقاس هنا عندنا ل 18 سنتي، وكل مقاس بعد كده بتبتدي تزودي عليه 2 سنتي زيادة. تمام، يعني هنا دول 18، المقاس اللي بعده هيكون، نكتبهم بردك علشان تكون المقاسات واضحة معانا. هنا الارتفاع من هنا لهنا ده كان 18 سنتيمتر. هنا هيكون الاتنين دول هيكونوا بالنسبة لللارج هنزود هنا بقى. بصوا يا بنات، بالنسبة لللارج هيكون 20 سنتيمتر. بالنسبة الاكس لارج احنا طبعا مش هناخد بقى باللي فوق، هنكتب الاكس لارج 22 سنتيمتر. اكس لارج بيكون 4 لا كده 24 سنتيمتر. يعني كل مرة بزود 2 سنتيمتر زيادة على اللي قبلها. اكس لارج هتكون كده اخر حاجة 24، كده 26 سنتيمتر. تمام يا بنات، وفي كل مقاس بقى بتبتدي تزوديه، بتزودي زي ما احنا زودنا كده. احنا كده عرفنا المقاسات اللي احنا ممكن نعمل بيها الاندر دوت، وكمان بنشوف طريقة تطبيق الموديل ازاي. طيب هنا انا كده خلاص اشتغلت الجزئية اللي هي الامامية، احنا كده ده امام الاندر. محتاجة ان انا اعمل الاجنحة اللي بتكون طالعة كده. بصوا بقى، بتكون طالعة بالشكل دوت. باخد ان انا ببتدي اعمل تناقص من الجزء الداخلي، ومن هنا بفضل ايه بنفس الشكل زي ما انا. تعالوا بقى نبتدي نعمل التناقص. بسم الله كده، 1 2 3 سلسلة، وبعتبرها اول غرزة، وابتدي اشتغل. انا اسيب اول غرزة لان فوقيها 3 سلاسل، واروح لتاني غرزة وابتدي اشتغل، وبشتغل عمود فوق كل عمود لغاية ما اوصل للزاوية اللي هي فيها 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. عمود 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 لغاية ما اوصل لل3 عمود بلف. كده قربنا. طبعا مش بحدد عدد غرز او عدد سطور، لا احنا بنشتغل بالسنتيمتر يا بنات. كده ده اخر عمود قبل ال3. طيب هنا انا عندي العدد ده قد العدد ده بالظبط، وعندي كده 3 في المنتصف. المفروض ان انا باخد العمود ده مع المجموعة دي والعمود ده مع المجموعة دي، هيفيد عندي عمود هنا في المنتصف. لا انا مش عاوزة يفيد معايا حاجة في جانب منهم. انا هبتدي اعمل تناقص هنا في العمودين دول، ومش ايه هشتغلهم عمودين، لا هشتغلهم مع بعض عمود واحد. يعني بلف الخيط، بدخل في اول فراغ، اسحب الخيط واخرج. معاكي 3 حلقات، اسحبي الخيط واخرجي من حلقتين وخلي الحلقة الاخيرة. لف الخيط وادخلي في العمود اللي بعده، اسحبي الخيط واخرجي، اسحبي الخيط واخرجي من حلقتين وخلي الحلقة الاخيرة 1 2 3، اسحبي الخيط واخرجي منهم هما 3. لما هاجي بقى في الجزئية دي هبتدي ايه اشتغل في العمود ده عمود واحد بس، وهنشوفها طبعا مع بعض واحنا شغالين، وابتدي اعمل تناقص من فوق. طيب هنا المفروض ان في الجانب دوت في الجزء اللي هو على الحرف انا ما بعملش تناقص. التناقص ديكريس بيكون ايه في الجزء الداخلي ده. برتفع 1 2 3، الف شغل الناحية التانية. ال3 سلسلة دول طبعا هم فوق اول فراغ، فانا كده كده ما بشتغلش فوقيه، انا محتاجة اعمل تناقص. فانا هسيب الفراغ الاول لان فوقيه 3 سلاسل، وهسيب الفراغ التاني هو ده بقى اللي انا ما بشتغلش فوقيه خالص. تمام، واروح لرقم 3 وابتدي اشتغل العمود التاني بتاعي. انا كده اشتغلت عمود فوق اول فراغ، سبت تاني فراغ ورحت لتالت فراغ واشتغلت، وابتدي اشتغل عمود فوق كل عمود بيقابلني لغاية ما اوصل لنهاية السطر. كده انا خلاص وصلت لاخر غرزتين.
اشتغل كده اخر العمود اللي قبل الاخير، وفوق 1 2 3 سلسلة ارتفاع اشتغل فيها اخر عمود زي ما اتفقنا مع بعض. من هنا انا ما بعملش تناقص، هنا بس اللي بيكون الجزء اللي فيه عندي تناقص. ابتدي 1 2 3 والف شغل الناحية التانية. بما اني ما بعملش تناقص في الجزئية دي فببتدي اروح لتاني فراغ على طول. اول فراغ فوقيه 3 سلاسل، تاني فراغ وابتدي اشتغل، وفوق كل عمود بيقابلني بشتغل عمود بلفة واحد لغاية ما بوصل للجزء الاخير عندي هنا. كده خلاص وصلت لاخر الاعمدة عندي كده 1 2 و3 سلاسل ارتفاع. هبتدي اشتغل كده العمود ده عمود، فوق العمود اللي بعده هشتغل عمود واحد و3 سلاسل ارتفاع، مش هشتغل فوقيه. انا كده اشتغلت ايه؟ العمود ده فوق العمود ده، دول هتجاهلهم مش هشتغلهم. تمام يا بنات؟ هبتدي بقى هنا ارتفاع 1 2 3 والف شغل الناحية التانية، والف الخيط على الابرة، بسيب الفراغ الاول فوق الثلاث سلاسل، بسيب الفراغ التاني كمان، بروح لرقم 3 وابتدي اشتغل العمود رقم 2 معايا. بصوا ابتدي كده عندي المكان ياخد طبعا الاتجاه دوت اهو، واخد شكل الميل، يبقى بيكون عندي هنا في ديكريس تناقص، هنا ما بشتغلش تناقص. وابتدي اشتغل لغاية ما اوصل لنهاية السطر عمود فوق كل عمود بيقابلني. كده بنكون بدأنا نوصل لنهاية السطر. في تالت سلسلة ارتفاع ببتدي اشتغل عمود بلفة زي ما اتفقنا مع بعض اهو. بصوا الشغل بتاعنا هيبتدي يظهر ويبان زي ما قلنا مع بعض. الجزء ده بيفضل زي ما هو ثابت من البداية لنهاية ايه الاندر بتاعنا. الجزء ده هو اللي هيبتدي بقى ياخد معايا ميل، وياخد الجزئية دي يبتدي يسحب معايا لغاية ما نخلص الجزئية دي. بفضل اشتغل بنفس الطريقة دي والاسلوب دوت لغاية ما بوصل ان يكون معايا في النهاية بس غرزتين. هنا انا اشتغلت اول فراغ واروح لتاني فراغ واشتغل عمود عادي، وبفضل اشتغل عمود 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 لغاية ما بوصل للعمود ده ابتدي اشتغل فوقيه دوت، مش بشتغل فيه، بتجاهله تماما وارجع ارتفع 3 سلسلة، وبعد كده بسيب تاني غرزة وبروح تالت غرزة هي اللي ببتدي اشتغل فيها، وبتاني بقى رايحة جاية رايحة جاية رايحة جاية لغاية ما بوصل يكون معايا في النهاية غرزتين او 3 على حسب طبعا عدد الغرز اللي معانا. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص الجزئية دي خلاص الجناح الايمن اخدنا وصلنا ليكون معايا في النهاية بس غرزتين كده 1 2، وتجاهلنا طبعا الثلاث سلاسل ما اشتغلتش فيهم. طيب في المرحلة دي هبتدي بقى قبل ما ابتدي اوصل واشغل الجزئية دي بردك لغاية فوق، انا محتاجة ان انا اعمل ايه الحمالات اللي احنا بنربطها ايه هنا وفي الخلف مع بعض، وبردك الناحية التانية نبتدي نعملها بنفس الطريقة. عندك اكتر من طريقة ان انا ابتدي ارتفع 1 2 3 سلسلة والف الخيط واروح على عرض العمود نفسه لتحت اشتغل عمود، وارجع تاني عشان ارتفع واشتغل اللي فوق. بردك بكرر 1 2 3 والف الخيط وعلى العمود نفسه بالعرض نفسه بشتغل عمود، وهكذا. ان انت بتبتدي تشتغلي بالشكل ده، لكن انا حابة كمان اوريكم شكل تاني وهو طبعا اللي هنبتدي نشتغل بيه. معلش احنا كده رجعنا العمود ده نشتغله تاني، مش حصل حاجة. هبتدي اشتغل بقى مجموعة سلاسل لغاية ما اوصل لحجم الحمالة اللي انا محتاجاه، وبعد كده نبتدي نمشي عليه بغرزة الحشو او النصف عمود او العمود زي ما احنا حابين. كده انا اشتغلت مجموعة سلاسل، ولازم اللي هتشتغليه هنا يكون في الحمالات الاربعة نفس العدد. انا كده اشتغلت 50 سلسلة، انتوا حابين تقللوا تزودوا زي ما انتوا عاوزين مفيش مشكلة. هنا هبتدي ارتفع بقى ارتفاع الغرزة اللي هتشتغليها. لو تشتغلي بغرزة الحشو او بالمنزلقة ان انا برتفع سلسلة، بسيب السلسلة بشتغل حشو او غرزة منزلقة على كل السلاسل اللي بتقابلني. لو هتشتغل غرزة نصف عمود برتفع 1 2 وابتدي الف الخيط على الابرة، بسيب 1 2 وكده بسيب كمان رقم 3 وبروح لرقم 4 ادخل اسحب الخيط واخرج معايا 1 2 3 هسحب الخيط واخرج منهم هما التلاتة. وفي كل غرزة في الحلقة الخلفية الباك لوب ببتدي ادخل اشغل غرزة نصف عمود واحدة، وممكن كمان اشتغل بغرزة العمود بلفة. تمام، على حسب ما انتوا حابين الجزء ده عريض قد ايه. وببتدي اشتغل العدد اللي انا اشتغلته من السلاسل لغاية ما بوصل للمكان اللي انا ابتديت منه. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص وصلت لنهاية السلاسل. ببتدي بقى في المكان اللي عندي هنا في القمة، هاخد اول مكان عندي هنا وهقفل بغرزة
منزلقة بالشكل ده كده. خلاص خلصت الحمالة بتاعتي. في المرحلة دي هبتدي افصل الخيط، اسيب مسافة بسيطة، مش هسيب كتير لان انا كده كده ايه بإبرة الكروشيه هنمشي عليها ولما نيجي نشتغل الجزئية دي. لو انتوا حابين تشتغلوا بإبرة التنظيف هتسيبي 10-15 سنتي بالشكل ده كده. خلاص الجزئية دي ايه تمام، انا عندي هنا الجزء ده تمام. هبتدي تاني ارجع اشتغل. طيب لما باجي اوصل الخيط بلاش توصلي من الجزء ده عشان تبتدي تعرفي تعملي ايه تناقص زي ما احنا عملنا هنا. تعالي خلينا نوصل من الجهة دي، تسيبي مسافة بسيطة من الخيط وتلف الخيط حلقة على الهواء. هبتدي هنا ادخل بقى ايه فوق اخر غرزة 1 2 تالت سلسلة ارتفاع، اقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي هنا ايه بالشكل ده. 1 2 3 سلسلة، وبعتبر ان انا اشتغلت اول عمود فوق اول عمود بيقابلني. تاني عمود ببتدي اشتغل فوقيه عمود، بدخل تحت حرف الفي وباخد معايا خيط البداية اشتغل عليه واخفيه معايا بالمرة، وكل عمود بيقابلني بشتغل عليه عمود لغاية ما اوصل لاخر عمودين هبتدي اشتغلهم مع بعض لغاية ما اوصل طبعا للجزء هنا تاني كده. خلاص وصلت لاخر عمودين هبتدي الف الخيط، هدخل فراغ الاول هسحب الخيط واخرج واسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة الف الخيط وادخل الفراغ اللي بعده اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. في امكاننا ان احنا كمان يا بنات ندخل نفس الفراغ رقم 3 هو اشتغل فيه تاني، او ان انا اختم على كده معايا 3 حلقات اسحب الخيط واخرج منه. تعالوا نشتغل كمان في رقم 3، هي كده كده مش هتأثر معايا في حاجة. معايا 4 حلقات على الابرة بسحب الخيط واخرج منه، بس عشان نكون اشتغلنا بنفس الطريقة زي ما انا اشتغلت هنا بالظبط. خلاص هبتدي 1 2 3 هكرر بقى اللي احنا عملناه في الجهة دي، نفس اللي احنا عملناه هو ببتدي اكرره. في الجهة الداخلية ببتدي اعمل ديكريس، في الجهة الخارجية ما بشتغلش ايه تناقص، بشتغل بشكل ايه طبيعي. يعني هنا بقلل غرز لكن هنا الناحية التانية ما بقللش. انا اشتغلت فوق اول فراغ بسيب تاني فراغ واروح لتالت فراغ وابتدي اشتغل الغرزة رقم 2، وبعد كده ببتدي اكمل لغاية ما اوصل للجهة التانية بشتغل حتى كمان في تالت سلسلة ارتفاع، ارجع ارتفع 3 سلسلة واكمل لغاية هنا. بشتغل لغاية الغرزة دي، بصوا هشتغل لغاية الغرزة دي، اما الثلاث سلاسل مش هشتغل فيه لغاية ما طبعا بيكون معايا نفس الشكل اللي احنا اشتغلناه. بصوا هتبصوا تلاقوا خلاص الشكل ابتدى يسحب معايا بنفس الطريقة. هكمل لغاية ما اوصل لان الجزء ده كمان يوصل معايا ان احنا كمان اعمل الحمالة بتاعته، وارجع لكم نبتدي نكمل الظهر وكمان نشوف الاحرف الاخيرة او الاطار الاخير من الاندر بتاعنا هنعمله ازاي مع بعض. رجعت لكم تاني كده. خلاص عندنا زي ما احنا شايفين بيكون الشكل الامامي بالشكل ده زي ما احنا شايفين مع الحمالات اللي احنا ايه بنربطها زي ما احنا شايفين. ابتدي بقى اشتغل الجزء الخلفي. انتوا ممكن لو انتوا حابين تغيروا عن الشكل اللي انا هشتغله في الجزء الخلفي مفيش مشكلة، هتشتغلي بنفس الطريقة في الجزء الامامي زي ما احنا اشتغلنا بالظبط تمام. اما لو حابين ان احنا نكمل بنفس الطريقة اللي انا هشتغلها فهتكملي زي ما انا هعمل بالظبط. ابتدي بقى اجيب الشغل من تحت هنا، بسيب مسافة من الخيط بسيطة وابتدي اوصل الخيط واشتغل فوق كل الغرز اللي احنا كنا شغالينها من تحت. عقدة بداية واسحبها بالشكل ده وارتفع 1 2 3 سلسلة عفوا كده. ده اول غرزة اشتغلتها. هنروح لتاني غرزة 2 3 عفوا 4 5 6 بنفس عدد الغرز اللي احنا ابتديناها، 7 8 9 و10 في تالت سلسلة ارتفاع. نجيب بقى خيط البداية كده في المكان ده هبتدي ارتفع 1 2 3 سلسلة. طبعا خيط البداية انا ممكن اقصه دلوقتي وممكن طبعا احنا لسه هنشتغل غرز حشو على الحرف الاخير خالص، فبالتالي انا مش محتاجة اقصها دلوقتي. انا محتاجة ان انا اتناقص غرزتين في السطر ده، فهسيب انا طبعا هنا اشتغلت فوق الاولى هسيب رقم 2 واروح لرقم 3 واشتغل غرزة كده 2 3 4 5 6 كده 1 2 3 4 5 6
7. هلف الخيط على الابرة، هسيب الغرزة دي واروح اشتغل في اخر غرزة، غرزة عمود بلفة. يبقى عندي العدد بقى 8. بقى معانا كام يا بنات؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. سبت غرزة من هنا وغرزة من هنا. هبتدي ارتفع 1 2 3. محتاجة اعمل تناقص كمان في غرزة. هلف الخيط، هسيب تاني واحدة واروح لتاني تالت واحدة وابتدي اشتغل. كده 1 2 3 4 5 6. هنا بقى هشتغل الأخيرة كمان يبقى 7. أصبح معايا العدد 7 غرزة عمود بلفة، وهو ده العدد اللي أنا عاوزة أشتغل بيه. 1 2 3 4 5 6 7. تمام بالشكل دوت. هبتدي أشتغل 5 سنتي، إني برتفع 1 2 3 وبلف شغل الناحية التانية. أول فراغ طبعا اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، بروح لكل فراغ بقى يقابلني كده 2 أشتغل عمود بلفة 1. اللي بعده 3 4 5 6 و7. بس ناخد ايه من السلسلة حلقتين. هكمل كمان يعني نعتبر دوت كده سنتي. هكمل كمان 4 سطور او 5 على حسب، يعني ممكن سمك الخيط او حجم الابرة ما يدينيش الارتفاع سنتي، فهكمل كمان 4 سطور على السطر دوت وارجع لكم. المهم ان احنا ناخد 5 سنتي بعد اللي احنا ايه من اول سطر انا خلصت فيه التناقص. يعني السطر اللي فيه تناقص ده انا مش هعتبره معايا من العدد. من اول سطر هنا اللي هو عندي العدد فيه 7 لازم اخد 5 سنتي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده انا وصلت طبعا يكون معايا 5 سنتي زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده. هبتدي بقى اشتغل بنفس الطريقة اللي احنا كنا بنشتغل بيها في الجزئية دي لغاية ما اوصل للارتفاع هنا بنفس المقاس، بحيث اني ببتدي اشتغل 1 2 3 والف شغل الناحية التانية. يعني هنا عندي كام غرزة بقى؟ 1 2 3 وهنا 1 2 3. يبقى 3 على اليمين 3 على اليسار. في الغرزة اللي في المنتصف هبتدي اشتغل ايه 3 غرزة عمود بلف. اول عمود اشتغلته كده 2 و3. انا كده اشتغلت 1 2 3. بكرر كلامي. رقم 4 بشتغل انكريس تزايد، يعني بشتغل فيها 3 دبل كروشيه في نفس الفراغ. ده 1 2 3 في نفس الفراغ، وابتدي اشتغل ال3 عمود اللي تحت عليهم 3 عمود زيهم بالظبط كده. 1 2 و3. ابتدي تاني بكرر بقى بنفس الطريقة اللي انا كنت بعمل فيها التزايد هنا لغاية ما وصلت ايه للمقاس بتاع 1 2 3. الف شغل الناحية التانية. ده اول عمود اشتغلته كده 2 3. هنا بردك وصلنا لل3 اعمدة، باخد منهم 1 على اليمين هنا يبقى 4. وهنا العمود اللي في المنتصف مركز او سنتر الاعمدة بشتغل فيه 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 و3. وارجع اشتغل العمود الثالث من تحت، اول واحد من المجموعة اللي على اليسار كده. 1 2 3 و بسم الله الرحمن الرحيم كده 4. ابتدي بقى اكرر بنفس الطريقة. انا طبعا عندي هنا فين المكان اللي احنا اضفنا فيه الشغل الجديد اهو. ابتدي لا هو ده. بظبط شغلي كده زي ما احنا شايفين. ابتدي بقى اكمل لغاية طبعا ما اوصل لنفس الارتفاع ونفس المقاس بنفس الطريقة ان انا في الغرزة اللي في المنتصف بشتغل 3 غرزة عمود بلفة لغاية ما اوصل هنا. حتى نعدهم هما كام سطر؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 سطور، واحنا اشتغلنا مع بعض 2. يبقى كده ايه في المكان ده كنا المفروض ان احنا بيكون عندي 10 سطور. اكمل ال8 سطور وارجع لكم نكمل طبعا مع بعض بنفس الطريقة اللي احنا بنشتغل فيها الجانبين ايه زي ما شفنا مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص الجزئية دي تمام بتكون بالشكل ده. وكده وصلنا لنفس المقاس اللي احنا ايه واقفين كنا عنده في الجزء الامامي.
ابتدي بردك اعمل تناقص في الجزئية دي. طبعا احنا مش بنكون بنفس الطول ده، احنا بنوصل لغاية ما يكون معايا 3 غرزة عمود او 2 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. هو تقريبا بيكون في النهاية معايا 2 بس زي ما احنا ايه عملنا هنا. ببتدي ارتفاع انا هنا طبعا في الجزء اللي بيكون الخارجي، فبالتالي مش بعمل تناقص. تناقص بيكون فين؟ بيكون في الجزء ده. ببتدي بقى اعمل تناقص هنا وتناقص هنا، 1 2 3 سلسلة. بلف شغلي الناحية التانية، هبتدي اشتغل عمود فوق كل عمود. اول عمود اشتغلته خلاص، بروح لتاني عمود كده، 2 3 4 5 6. وطبعا عدد الغرز اللي بيكون موجود معاكي بتشتغلي عليه لغاية ما توصلي للثلاث غرز اللي في المنتصف هنا الزاوية بتاعتي. لسه. طيب بصوا بقى، دي الغرزة انا عندي هنا دول الثلاث غرز وغرزة اللي قبليهم. المفروض ان انا بشتغل الغرزة دي باخد غرزتين من الجهة دي، يعني بشتغل كده 1 واول غرزة 2 والغرزة كمان في المنتصف 3. تمام يا بنات، معايا 4 حلقات. هسحب الخيط واخرج منهم ال3. ده الجزء اللي انا بعمل فيه تناقص، بمعنى اني برتفع 1 2 3. لفي شغلك الناحية التانية، لفي الخيط على الابرة. اول فراغ بتسيبيه، تاني فراغ بتسيبيه، تالت فراغ بتبتدي تشتغلي فيه كده. بعتبر كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وتالت سلسلة ارتفاع يبقى 11. الجهة دي ما بعملش فيها تناقص، زي ما هي 1 2 3. بلف شغل الناحية التانية. اول فراغ اشتغلت فوق السلاسل، تاني فراغ بروح على طول اشتغل فيه كده، 2 3 4 5 6 7 8 9. كده فاضل لي ال3 سلاسل والعمود ده. هشتغل رقم 10 ومش هشتغل في ال3 سلاسل، هتجاهلهم تماما. ارجع 1 2 3 والف شغل الناحية التانية. هسيب اول فراغ وتاني فراغ واروح لتالت فراغ وابتدي اشتغل، وهكذا. وافضل بقى اتناقص زي ما احنا شايفين لغاية ما الجزء ده يضم معايا على 2 عمود بلفة. وارجع او اوصل تاني الخيط بتاعي في الجهة دي في البداية هنا، وامشي لغايه ما طبعا بشتغل بنفس الطريقه اللي انا اشتغلت بيها هنا يا بنات. بكرر بقى دوت، وكمان بعمل الحمالات بتاعتي بنفس الطريقه. هكمل لغايه ما اوصل اخلص الجزئيه دي والجزئيه دي واخلص الحمالات، وارجع نشوف الاطار الاخير من الاندر اللي معانا النهارده هنشتغله ازاي مع بعض. الحمالات اللي في الخلف انا ساعات بزودها شويه، بزود 10 سم. يعني انا هنا مثلا اشتغلت 50 سلسله، خليهم يكونوا 60 سلسله مفيش مشكله، او بنفس العدد عادي. احيانا انا بزودها واحيانا بسيبها زي ما هي، يعني بردك ليكم مطلق الاختيار او مطلق الحريه في الاختيار. هكمل بقى الجزئيه دي والجزئيه دي والحمالات، وارجع لكم نكمل الجزئيه الاخيره مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص الجزئيه دي تمام زي بالظبط ايه ما احنا عملنا الجزء الامامي كده. في المكان ده هنبتدي بقى بعد كده نعمل الاطار الاخير، ان انا ببتدي امشي بقى على كل الاندر زي ما احنا هنشوف دلوقتي. انا هنا قفلت بمنزلقه في نفس المكان، هرتفع سلسله لاني ببتدي اشتغل بغرزه الحشو، وفي نفس الفراغ ابتدي اشتغل غرزه حشو. ازاي بشتغل غرزه الحشو؟ بيكون عندك على الابره حلقه، بتنزلي على طول في الفراغ اللي هتشتغلي فيه، تسحبي الخيط وتخرجي، معاكي حلقتين، اسحبي الخيط واخرجي منه. هنا انا عندي العمود بعرضه، هشتغل عليه 2 غرزه حشو كده، 1 2. هيقابلني هنا ايه يا بنات؟ هيقابلني قمه الغرزه اللي جايه، بشتغل عليها حشو واحده، وعرض العمود بشتغل عليه مرتين، 1 2. وبكرر قمة الغرزة اهي. بصوا، هتبصوا تلاقوا الفراغ اللي هو بيكون في قمة رأس الغرزة بشتغل عليها حشو واحدة. عرض العمود بشتغل عليه 1 2. وبكرر طبعا لغاية ما بخلص الجهة دي وبوصل للمكان هنا في المنتصف بنفس الطريقة. هنا طبعا قمة الغرزة غرزة حشو
وهنا غرزتين، اكمل لغاية ما بوصل الجزء دوت كده، بكون وصلت لنفس المكان هنا اهو اللي هو في المنتصف. فابتدي بقى امشي على الجزء ده بالعرض بردك، اني بعرض الغرزة بشتغل غرزتين حشو، وفي رأس الغرزة بشتغل غرزة واحدة، وهكذا 1 2، ورأس الغرزة نفسها غرزة، بحيث ان طبعا غرزة العمود بلفة بيكون ارتفاعها 3 سلسلة وبمقام طبعا غرزة حشو. بكمل لغاية ما بوصل للمكان اللي هو فوق عندي هنا عند الحمالات كده، بكون وصلت خلاص للمكان ده. هنا بقى يا بنات هتبصوا تلاقوا ان احنا طبعا هو عدلة الغرز لما اوصل للجهة دي، لما اوصل لاخر الحمالة وامشي كده واجي كده همشي على غرز بشكل طبيعي. اما انا هنا طبعا عند مكان السلاسل اللي كنت ببتدي اسسهم عشان اشتغل عليه، كنت بشتغل على سلسلة اخدت طبعا منها الحلقة الخلفية. هنا هاخد الحلقة الامامية مع المطب، الحلقتين اللي بيكونوا فايضين عندي من تحت، واشتغل على كل غرزة حشو واحدة. هنا طبعا العدد عندي انا مش محتاجة ان انا اشتغل على العرض او الطول، لا انا كده كده بشتغل على الغرزة نفسها غرزة واحدة ايه زيها. بفضل اشتغل حشو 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 لغاية ما بوصل الى القمة. هنا هشتغل فيها 2 حشو وارجع تاني اشتغل هنا على الغرز نفسها. وطبعا هنا بتكون عدلة الغرزة، فبالتالي بنزل تحت حرف الفي بشكل طبيعي واشتغل غرز حشو حشو لغاية تاني ما ارجع تاني. بصوا حتى كمان هنا الخيط ده هيكون عندي هنا، ابتدي اشتغل بقى على عرض العمود تاني، بشتغل على عرض العمود 2، وعلى قمة العمود اللي تحته غرزة واحدة بس، 2 1 2 1 وهكذا. وبيكون الخيط ده عندي موجود معايا خلف الشغل، وببتدي اشتغل عليه واخفيه معايا وانا شغال. بكده مش هطول عليكم، بفضل بقى بمشي ولغايه ما اوصل لهنا امشي كده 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 كده، وارجع تاني على الحماله التانية، وارجع تاني على الجزئيه دي، وتاني رايحه جايه لغايه ما اوصل تاني لنفس المكان اللي انا ابتديت منه. هو طبعا المكان ده بقفل بغرزه منزلقه فوق الغرزه الاولى اللي احنا طبعا اشتغلناها من غرز الحشو. بكده بكون وصلت لنهايه فكرتي النهارده ونهايه فيديو النهارده. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. لو عندكم اي استفسارات اكتبوا لي طبعا، وانا على راسي من فوق ومن عينيا الاتنين ان احنا نعيد مره واتنين وعشرة والف ومليون كمان علشان خاطر عيونكم. فضل الله يسامرة. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.